بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أهلا بكم يا جماعة في قناة عالم الزراعة. معاكم مهندس أحمد السعيد. موضوعنا النهاردة يا جماعة موضوع من الموضوعات الهامة واللي ناس كتير جدا طلبوا مني إن أنا أعمل لكم الحلقة دي. الحلقة دي يا جماعة حلقة مهمة جدا تركز فيها وتركز في كل ثانية في الفيديو ده. هقول لك على بعض النقاط الهامة اللي هتمشي عليها وهتلاقي الدنيا عندك تمام زي الفل، ما فيش عندك أي مشاكل ولا أي إصابات في الحقل بتاعك او في المزرعه بتاعتك. نبدا مع بعض كده يا جماعه النقاط دي ونشرحها مع بعض كده بالتفصيل عشان ما اطولش على حضراتكم. اول نقطه معانا يا جماعه هنتكلم فيها، لما النبات عندك يبدا بعد كسر طور السكون يا جماعه تبدا تشتغل مع النبات على طول تسميد وتغذيه. بعد كسر طور السكون على طول هتشتغل مع النبات تسميد وتغذيه. طبعا انت هتكون حاطط الخدمه الشتويه اللي هو اضافه السماد العضوي حوالين الاشجار بتاعتك، وتحاول بقدر الامكان انك انت ما تقربهاش من منطقه الجذور. واتكلمنا قبل كده عن موضوع السماد العضوي ازاي انك انت تضيف. يبقى اول نقطه معانا انك انت مع بدايه كسر طول السكون تبدا تشتغل مع النبات التسميد والتغذيه بتاعك، سواء انت كنت زارع نقاط او انك انت كنت زارع غمر. طيب نيجي بقى للنقطة اللي بعد كده، والنقطة من أهم النقاط يا جماعة اللي أنا بعتبرها خطر جدا في أشجار العنب. عندنا حاجة يا جماعة أو آفة اسمها أو أكاروس اسمه الريد سبايدر مايتس اللي هو العنكبوت الأحمر. وده يا جماعة من أخطر المشاكل في وجهة نظري اللي بتقابل ناس كتير جدا في محصول العنب وهم مبقوش عارفين المشاكل اللي عندهم دي جاية من إيه. بتيجي تبص عندك تلاقي عندك في تأخير في خروج البراعم، تلاقي عندك في تأخير في تفتيح العيون، بتلاقي عندك تأخير في النموات الجديده. ده يا جماعه بيبقى غالبا نتيجه الاصابه بالعنكبوت الاحمر. العنكبوت الاحمر يا جماعه بيمنع خروج، ممكن يمنع لك خروج النموات الجديده على الافرع الثانويه للاشجار، وبتيجي انت تتاخر عن في مرحله النمو الخضري، تتاخر كتير جدا، وبتلاقي دايما طول النبات عندك او الشجره عندك دايما متاخره عن باقي المزارع. يبقى ده رقم 2 في النقاط المهمة اللي هنتكلم فيها. نيجي للنقطة اللي بعد كده يا جماعة، برضو عندك نقطة مهمة جدا وهي التأليم الجيد والتربية، طريقة التربية الكويسة يا جماعة لمحصول العنب هتفرق معاك كتير جدا في المحصول. كمان يا جماعه التكعيبه العاليه، انك انت تعمل تكعيبه عاليه افضل بكتير من انك انت تعمل تكعيبه منخفضه. التكعيبه العاليه ده يا جماعه هتقلل من الاصابه بالامراض الفطريه، كمان هتخلي النبات اكثر تهويه في النبات كويسه، وكمان هتلاقي العناقيد اكثر عرضه للاضاءه، وتلاقي ان العناقيد عندك ذات مواصفات كويسه وجيده. تمام. التوريق كمان يا جماعه انك انت مع بدايه العاد تبدا تورق او تزيل اوراق النبات المقابله للعناقيد، ولكن ليس بشكل جائر، يعني ما تشيلهاش كلها، ما تكشفش العنقود، ولكن العنقود يتعرض للاضاءه بشكل كويس. تمام. كمان يا جماعه عمليه اسمها عمليه التطويش، دي عمليه مهمه جدا هتفرق معاك كتير جدا في تهويه الشجره بتاعتك. طيب نيجي بقى يا جماعه لبعض النقاط برضو الهامه جدا جدا. نقطه زي الري ده يا جماعه اتكلمنا فيه قبل كده مره واثنين وثلاثه في طريقه ري العنب، وهسيب لك برضو الفيديو في حرف الاي اللي هو ازاي تروي العنب بالتفصيل. ولكن هقول لك على اساس الري يا جماعه عندنا في محصول العنب، لان انت مش هتلاقي كله متفق على طريقه ري معينه للعنب. الري يا جماعه بيعتمد على حاجات كتير جدا، بيعتمد على طبيعه التربه، بيعتمد على الجو، بيعتمد على الصنف، بيعتمد على اكثر من عامل عشان تمشي بالري بتاعك مظبوط. ولكن انت كراجل صاحب مزرعه او كراجل صاحب مشروع او كراجل مثلا عندك شجره او اتنين او ثلاثه موجودين في اي مكان في الدنيا عندك، سواء في البيت او في المزرعه، فانت مهندس ارضك في موضوع الري ده يا جماعه. انت المتخصص او المسؤول عن الشجره في موضوع الري ده، لان انت عارف النبات اللي عندك مزروع في ايه وطبيعه الشجره اللي موجوده عندك ايه بالظبط. ولكن خلي عندك معلومه كده اساسيه يا جماعه، ان قله الميه، قله مياه الري عمرها ما تموت الزرع ولا تعمل له مشاكل، ولكن زياده مياه الري ممكن تعمل لك مشاكل كبيره جدا، كمان ممكن تموت لك النبات. طيب نيجي بقى يا جماعه للري في مرحله التزهير. اوعى تمنع الميه في مرحله التزهير او مرحله العقد يا جماعه، ممنوع
تمنع الميه في مرحله العاده او مرحله التزهير. انت بتقللها زي ما قلنا قبل كده ان انت هتنزل بالسعه الحقليه ل 50%. يعني لو انت كنت بالبلدي كده، لو انت كنت بتروي 10 لتر ميه للشجره هتروي 5 لتر ميه للشجره، وتبقى منتظم في موضوع الري ده يا جماعه جدا. تمام. وخلي بالك من زياده مياه الري في مرحله العقد، ممكن تعمل لك مشكله وهتقلل لك نسبه السكر اللي موجوده في حبات العنب. ده بالنسبه لموضوع الري. طيب نيجي بعد كده يا جماعه لنقطه مهمه جدا وهي اعفان الثمار. انت عندك يا جماعه اعفان الثمار ده عشان تبقى في الامان وتبقى مطمن هترش الاعفان الثمار ده 4 مرات. ترش الاعفان الثمار ده يا جماعه 4 مرات. المره الاولى مع بدايه العقد، يبقى المره الاولى يا جماعه مع بدايه العقد. المره الثانيه هترش رشه مع بدايه تلامس الحبات، يبقى كده ايه المره الثانيه. المره الثالثه يا جماعه هترش رشه مع بدايه النضج، يبقى كده دي المره الثالثه. المره الرابعه يا جماعه هترش رشه قبل الحصاد بحوالي 20 ل 25 يوم، تبدا ترش الرشه الرابعه. يبقى انت كده عندك 4 رشات هترشهم لامراض الاعفان الثمار. طيب ترش ايه بقى؟ احنا قلنا قبل كده ممكن ترش سويتش، ممكن ترش تليدور، ممكن ترش رفرال، حاجات كتيره جدا يا جماعه ممكن ترشها لاعفان الثمار. طيب نيجي بعد كده يا جماعه لنقطه مهمه جدا. احنا اتكلمنا قبل كده على ان النبات فيه 3 مراحل مهمين جدا في النبات. المرحله الاولى وهي مرحله النمو الخضري، والمرحله الثانيه مرحله النمو الزهري، والمرحله الثالثه هي مرحله النمو الثمري. تركز قوي يا جماعه في ال3 مراحل دول، وفي كل مرحله في بعض العناصر وبعض المعاملات الهامه اللي انت لازم تهتم بيها في المرحله دي. يعني عندك مرحله النمو الخضري يا جماعه لازم تهتم بالازوت شويه. طبعا ما تهملش العناصر الثانيه، هتشتغل بكل العناصر، ولكن نسبه الازوت بتزيد شويه في التسميد او في التغذيه في المرحله بتاعه النمو الخضري. طيب المرحله الثانيه وهي مرحله النمو الزهري، اهم العناصر اللازمه للنبات في الفتره دي يا جماعه هو عنصر الفوسفور. واحنا عارفين طبعا ان عنصر الفوسفور ده يا جماعه يعتبر هو عنصر الطاقه داخل النبات، فما ينفعش انك انت تهمله باي شكل من الاشكال. طبعا كل العناصر ده يا جماعه موجوده معانا في جميع مراحل النمو، ولكن انا بقول لك انك انت تزود كل عنصر النبات بيحتاجه بشكل كبير جدا في كل مرحله من مراحل النمو بتاعته. يبقى مرحله النمو الزهري هتحتاج لعنصر الفوسفور، ده اهم العناصر اللي انت ممكن تحتاجها في الفتره دي. كمان هتحتاج ليه يا جماعه؟ البورون هيفرق معاك كتير جدا عشان عمليه التلقيح وعمليه حيويه حبوب اللقاح. كمان يا جماعه السيتوكينين والاكسين والجبرلين دول من اهم 3 هرمونات مهمين جدا في خلال المرحله دي، لازم تهتم بيهم. هيزود لك التزهير يا جماعه بشكل كبير، كمان هيمنع لك تساقط الازهار بشكل كبير جدا. طيب كمان في فتره التزهير ده يا جماعه لازم ولابد انك ترش رشه لتثبيت العقد والتزهير. لازم ترش مره تثبيت عقد وتزهير، وده تبقى عباره عن نفسلين اسيد لازم ترشها، لازم ترش رشه ده يا جماعه في مرحله التزهير. نيجي بقى يا جماعه لمرحله النمو الثمري او مرحله العقد وتكوين الثمار. ايه هي العناصر المهمه للنبات في الفتره دي؟ عندك يا جماعه 3 عناصر مهمين جدا، عنصر البوتاسيوم، عنصر البورون، وعنصر الكالسيوم. من اهم ال3 عناصر لازم تهتم بيهم في الفتره دي. كمان في المرحله بتاعه العقد وتكوين الثمار ده يا جماعه ممنوع انك انت تسمد الازوت، او حاول انك انت الازوت بشكل كبير. يعني انك انت ما ينفعش تشتغل ازوت تقلل ازوت بشكل كبير جدا، ولكن ما تمنعوش برضه تسمد ازوت، ولكن بشكل قليل جدا. وكمان تهتم كمان يا جماعه بعنصر المغنيسيوم، عشان نحاول بقدر الامكان ان احنا نثبت معظم الازوت اللي موجود في النبات ونوجهه ناحيه التصنيع او ناحيه تصنيع الثمار. تمام؟ ده كده يا جماعه في مرحله خلصنا المرحله الثالثه اللي هي مرحله النمو الثمري. نيجي بعد كده يا جماعه لبعض النقاط الهامه. عندك العناصر الصغرى يا جماعه لازم ترشها رشه كل 15 يوم. يعني عندك مثلا عنصر الحديد مهم جدا، عنصر الزنك يا جماعه واتكلمنا عن اهميته خصوصا لمحصول العنب، ده من اهم العناصر المهمه لمحصول العنب. عنصر الزنك مهم جدا جدا يا جماعه، عنصر الزنك. فانت ترش العناصر الصغرى مره كل 15 يوم وتريح دماغك خالص. تمام؟ طيب لما ترش العناصر الصغرى ده يا جماعه هتيجي تبص مش هتلاقي عندك الاصفرار اللي موجود عندك، مش هتلاقي التبركش اللي موجود عندك في الاوراق، مش هتلاقي الكلام ده كله. طيب
نيجي للنقطه اللي بعد كده. الكالسيوم يا جماعه من العناصر الهامه جدا، ترش رشه كل 15 يوم، ده عنصر الكالسيوم. عنصر البورون يا جماعه يرش 3 مرات، عنصر البورون هيترش 3 مرات خلال موسم النمو، مره مع بدايه التزهير، ومره اثناء التزهير اثناء مرحله التزهير، ومره اثناء مرحله العقد. يبقى مره مع بدايه التزهير، مره في اثناء مرحله التزهير، ومره مع بدايه العقد. ده بالنسبه لعنصر البورون. طيب نيجي بعد كده يا جماعه للنقطه اللي بعد كده. عندنا امراض يا جماعه اسمها الامراض الفيروسيه. عشان ما اضحكش عليك يا جماعه، الامراض الفيروسيه ليس لها علاج. الى الان لم يتم اكتشاف علاج للامراض الفيروسيه اللي بتصيب النباتات. طيب الحل فيها ايه؟ ان انا بحد من انتشارها. يبقى انا بشوف ايه العوامل اللي بتؤدي لانتشار الامراض دي وابدا احد من انتشار. يبقى انا لو عندي اي افرع مصابه او اي اوراق مصابه بالامراض الفيروسيه، ابدا تأليمها او ازالتها بالفور وخروجها خارج الحقل اللي موجود عندي. بحطها في اي حاجه واطلعها بره الحقل اللي موجود عندي. كمان لازم ارش رشه حشر كويسه جدا، لان انت عندك المن والذبابه البيضاء يعتبروا دول الاساس في نقل الامراض الفيروسيه. فتخلي بالك يا جماعه من الامراض الفيروسيه دي، ومحدش يضحك عليك ويديك يقول لك ده اصله بيعالج المرض الفيروسي الفلاني او المرض الفيروسي العلاني او الكلام ده. فالامراض الفيروسيه يا جماعه الى الان لم يتم اكتشاف علاج للامراض الفيروسيه، ولكن انت بتحد من انتشارها، تبدا في ازاله الاجزاء المصابه، وانك انت تكافح الافات والحشرات اللي بتساعد على انتقال الامراض الفيروسيه دي. كمان يا جماعة تخلي بالك من الإصابة بالأمراض الفطرية زي البياض الدقيقي، زي البياض الزغبي، عندك التبقعات البكتيرية، عندك الجرب، عندك الصدأ. الحاجات دي يا جماعة تخلي بالك منها قوي، هتفرق معاك كتير. لو انت رشيت مثلا مبيد فطري كويس، مثلا مادة فعالة ميفينوكسام ومنكوزيب أو ميتالاكسيل، رشيتها مثلا مرة كل 10 أيام، هتتفادى كتير جدا من الأمراض دي. تمام؟ نخلي بالنا يا جماعه كمان من نقطه مهمه جدا. النحاس ما ينفعش انك انت ترشه في مرحله التزهير. يبقى في مرحله التزهير يا جماعه ما ترشش اي مركبات نحاسيه عشان هتوقع لك الزهر. كده يا جماعه نكون وصلنا لنهايه الموضوع بتاعنا النهارده. اتمنى ان كنتم تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس ولايك يا جماعه للفيديو لو عجبكم. شكرا لحضراتكم، تحياتي.